يسعد أوقاتكم جميعا وأهلا وسهلا فيكم منين ما كنتوا عم تتابعوني. اليوم الفيديو عبارة عن حلا، بدنا 100 غرام كاكاو و280 حليب مكثف. رح ندفي الحليب المكثف. هالحلا طيب كتير، هو عبارة عن نوغة بسيطة من مكونات بسيطة، هن هدول المكونين اللي عنا الأساسيات وما في غيرهم. رح ندفي الحليب المكثف، مجرد ما يطلع حواليه هيك فقاعات بنصير نحط الكاكاو تدريجي مع التحريك المستمر ودرجة حرارة هادي كتير. هيك مثل ما شايفين بننخل الكاكاو وبننزل تدريجي مع التحريك المستمر لحتى نخلص كل الكمية وتصير العجينة متماسكة. وبس تصير العجينة جاهزة رح نحضر ورق الزبدة ونرش عليه كاكاو وننزل الخليط عليه وبنسكر عليه وبندخله البراد لمدة 4 ساعات. وهيك بعد 4 ساعات أنا قطعته، وبتمنى تجربوه. هالحلا كتير طيب وبيزبط بالجمعات وباللمات وما بده مكونات، يعني مكوناته بسيطة بس الطعم كتير طيب. بتمنى تجربوه وتعطوني رأيكم. وهيك رح نصب ونعمل جنبه هلأ قهوة. بتمنى من الكل يجربوه ويعطيني رأيه فيه. حلا بسيط سهل ما بياخد منكم وقت كتير. وهلأ رح نحضر القهوة سوا. وهون هيك نزلنا نعمل القهوة سوا أنا وياكم. وهذا الحلا لأنه طيب مع قهوة، هو فيه نكهة مرار وبيلبق مع القهوة كتير. خلينا نحضر القهوة سوا. وهيك كان فيديو اليوم، إن شاء الله تكونوا حبيتوه. وأي فكرة بتحبوا أعملها معاكم اكتبوا لي بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك، وبشوفكم فيديو جديد.